وبسم الله بلشت اليوم بأهم شغلة اللي هي القعدة من وقت، اللي ترتب لك اليوم كله وتخليك تلحقين على كل شيء. وهاي الوجبة راح تساعدك على هذا الشيء، كونها أكثر وجبة تنطي طاقة. وأكيد هاي وجبة روزة، صفار بيض وتوست، تقدرون تخلون عليه وياه حليب أو مي بكيفكم. المهم كملت الشغلات كلها بعدين وبدلت المفارش. كلش أحب يعني منظر المفرش على الميز، ما أتقبل الميز بدونه. وبعدين هاي الظهر سويت هاي الوجبة، الروز، سمسم وموز. يعني هاي الظهر سويتها، واني طلعت هاي المرقة وهاي وتغديت بيهم، لان تغديت وحدي فما يصير لي واهس يعني اني اسوي غدا. فالمهم بعدين يعني اخذت روزة للحديقة. يعني كلش روزة تحب هاي الاجواء واني هم احبها، يعني شوية روزة تغير جو ونقعد اني وياها. بس باعوا لي شلون ردة فعلها على شسمه العصير. المهم هيجي خلص يومنا.